طيب اخر خناقه بينكم مين كان غلطان؟ ساتر يا رب ليه كده؟ مين كان غلطان؟ ايه اخر خناقه؟ لا هو اخر خناقه دي انت اللي كنت غلطان. انت دبي؟ لا مش دبي، من يومين لسه والله ما فاكر. مش فاكر ايه ده ذاكرته المهم اللي هو لا بس انا مش بدعي والله، هو انا فعلا ببقى فاكر حاجه او اي حاجه من أيوة. لا لا هو بينسى. وانت شايف ان هي غلطانه وهي شايفه ان انت غلطان؟ لا اخر خناقه مين اللي كان غلطان؟ انا غلطان يعني. بصي مش فاكر. لا مش خايف بس انا مش فاكر والله لان اصل ما لازم حاجات. ما انت لو قلت لها انت اللي غلطانه وقالت انت اللي غلطان هنقعد نضرب بعض وكده. طب لما تكون حد فيكم زعلان مين بيصالح التاني؟ انا. انت اللي بتصالحها؟ بس يعني حتى لو انا زعلان انا اللي بقى. لا بس بهزار كده، اصل انا لما بتضايق بتضايق قوي اللي هو يعني لما يضايقني او كده او يقول مثلا حاجه او انت مش عارفه عملتي كذا كذا فانا بقى ايه ده هو شايفني كده ومش عارفه وازعل بقى على اللي فات وعلى اللي جاي وعلى اللي راح وفاهمه. فالموضوع بيأثر، وهو اصلا بيقول الكلام بيرمي اي كلام عشان يضايقني وخلاص بقى. بس فيرجع في الاخر بقى معلش مش عارفه بس انت عصبتيني انت استفزتيني مش عارفة. بس طيب لو عايز تبسطها بتعملها يعني اكتر حاجه بتفرح بيها يعني باكلها لا يعني اكل معين يعني هي بتحب حاجات معينه. ليلى بتحب السي فود مش بنقولش اسامي يعني بتحب السي فود وبتحب فرايد تشيكن من اماكن معينه برضه. هي ليلى يعني ليلى فعلا بتتبسط بجد لما كلنا بنتبسط بالحاجه دي. هي بتتبسط بجد بالموضوع والله غلبانه اكتر حاجه بتبسطها اكله. تخيلي اكله اللي تفرحني في حياتي موضوع الاكل بالنسبه لها فارق. طب وهو اكتر حاجه بتبسطه ايه لو هو شايفتيه كده زعلانه او حاجه بتبسطيه ازاي؟ اكتر حاجه الشيشه. عمرو شيشه درجه اولى يعني. شيشه في اي وقت وفي اي حته وهنخلص وهينزل دلوقتي يشرب شيشه هو قال لي كده. طيب شفتي بيكلم بنت او بنت زميلته بقى في الشغل في اي حاجه يعني لو شفتي بيكلم بنت كده ردي فعلك بيكلمها عادي. طب ما بيكلم بنات انا بنعمل بنات هو بيكلم بنات عادي. لا حسيتي كده ان في حاجه غلط يعني لو حسيتني في حاجه غلط شفتي ايه مش عارفه يعني مش عارفه اعمل ايه بس انا هبقى وحشه يعني مش هبقى كيوت خالص مش هبقى بنت فرطير خالص. ممكن تعمل ايه يعني؟ لا هكلمه هو يعني هتكلم معاه هو هقول له في ايه يعني انت بتتكلم كده ليه؟ بس كده يعني لا يعني هنتكلم بقى فاهمة؟ بس ويرد بقى ايه شوف بقى هيقول لي ايه؟ مش هتسيب لي بنت تمشي يعني ايه ده لا ما مش للدرجة دي يعني بس هتكلم معاه يعني. مين بيغير على التانية اكتر؟ بيغير اكتر انا بغير. انت بتغير بس انا بغير عشان هو ساعات بيستهبل ازاي ماشي لكن انا ما بستهبلش. بتستهبل ازاي؟ لا مش يعني مش بيستهبل يعني ممكن حد اللي هو يكلمه بطريقه معينه فهو عادي فاهمه او مفيش في دماغه حاجه بس عشان ما يكسفش اللي قصاده فاهمه. وانا بقى ما بحبش كده. انا لو حد كلمه بطريقه مش عاجباني بيزعل فاهمه بيزعل بس فهو بيبقى هو واثق فيا في الحته دي بس فعشان كده هو مش بيغير اكتر عشان هو عارف ايه رد فعلي. لكن هو طب ممكن بقى تمسكي التليفون وتراقبيه والكلام ده لا لا لا